السيد الرئيس، اخر مستجدات عملية البحث. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. الحد الساعة باقي البحث جاري، باقي جاري على عبد اللطيف أخريف وعلى سلمان الحراقي. دابا الاخوان، الا كان ممكن المدونين ديال les pages يوقفوا شوية ديال الاشاعات وديك الشيء. هذه ماشي الساعة ديال الاعتراض. الضحايا عندهم والدين ديالهم، عندهم عائلات ديالهم، بما فيهم حتى حنا راه محدين العائلات ديالهم. هادشي راه ماشي ملاعبي مشى ولا ملاعبي جا فحال ديك الشائعات ديال هادشي. راه باقي ما كاين لا جثة لا والو. الاخوان باقيين مستمرين كيبحثوا عليهم. الدرك الملكي قام بالواجب ديالو، نقد ثلاثة ديال الشبان، باقي جوج. باقي الدرك الملكي و la marine باقي كيقوموا بالواجب ديالهم الى حد الساعه، وغيبقاو هذا كيفتوا ان شاء الله حتى الصباح. حنا نبقاو كنتسناو حتى الصباح، الله يكون شي خبر مزيان. دابا لا تعاونونا فيه نتوما وما عاونونا بالدعاء. اهم حاجة تعاونونا بها في هذه الساعه، تعاونونا بالدعاء وتوقفوا لنا هذه الاشاعات، الله يرزقكم بخير. راه الوالدين ديال الناس راهم ما كيطيحوا لنا دابا ساعة الاخبار ديالكم. الله يكبر لكم. انا كنعطيكم هذه التصريح هذا باش المواطنة ولا الساكنة الطنجاويه او الساكنة المغربية ككل انا تعرف الحقيقه. الجوج باقي ما لقيناهمش، باقي البحث جاري، وثلاثة تم الانقاذ ديالهم، وشكرا.